غسيل الملابس من المهام المنزلية المتكررة، والعديد من السيدات يفضلن استخدام الغسالة العادية توفيرا للميزانية والوقت. ولذلك تدابير وصفاتي تقدم لك اليوم تصليح الغسالة النصف الأوتوماتيك بسرعة ودون حاجة للمصلح. إصلاح نشافة الغسالة العادية موضوع هذه الحلقة، وإذا كنت مهتمة امليها من الأول إلى الآخر. السلام عليكم، معكم هند من قناة وصفاتي، القناة الأولى والأكثر تنوعا الخاصة بالتدابير المنزلية. إذا كنت أول مرة كتشاهدي القناة ما تنسيش الاشتراك وتفعيل الجرس باش توصلي دائما بالجديد. يا إله الكون وناصرنا، من غيرك قلت حيلتنا، بك يا الله تعلقنا، بك يا الله. يا إله الكون وناصرنا، من غيرك. ونبداو على بركة الله في تفاصيل هذه الحلقة اللي غادي تكون عبارة عن طرق فعالة متنوعة بسيطة لإصلاح الغسالة النصف الأوتوماتيكي أو ما يعرف بالغسالة العادية ديال البلاستيك. كاملين كسيدات كتصادفنا مشاكل كثيرة كنضطروا أننا نستعينوا بالمصلح. في ظل هذه الظروف كنبغيو أننا نقوموا بزاف ديال الأشياء بالأنفس ديالنا. اليوم إن شاء الله غادي نعطيك بعض الحلول الفعالة لمعظم المشاكل اللي غادي تصادفك اللي كتكون شائعة. غادي نبداو بأبسط مشكل اللي هو الرائحة الكريهة اللي كتكون في الداخل ديال الغسالة. عوامل كثيرة اللي كتخلي هذه الرائحة تكون عندنا منتشرة، فإلا زولنا العوامل اللي هي عبارة عن أننا ما كنخليوهاش مهوية وما كنخليوش كذلك فيها الماء، ما غاديش تكون عندنا روائح. لكن إذا كانت الغسالة شوية قديمة ما غاديش تفيد فيها ما غاديش تفيدك أي طريقة فيها. لذا من بين الأمور اللي ممكن أننا نستعينوا بها باش نعطروا الغسالة من الداخل ونتخلصوا من الرائحة الكريهة، واحد الكمية من الكافور، واحد الكمية كذلك من العود ديال الند، كنوضعوهم في أي ورقة أي صحن وكنحطوه في الداخل ديال الغسالة. بهذه الطريقة غادي نتخلصوا من جميع الروائح الغير محببة. يا إله الكون وناصرنا، من غيرك قلت حيلتنا، بك يا الله تعلقنا، بك يا الله. يا إله وندزو مباشرة للمشكل الآخر. فبزاف ديال السيدات غادي يشاطروني الرأي أن من بين أقوى الآلات لتنظيف الملابس اللي هي الغسالة العادية، أولا كتوفر عليك المجهود والتعب وكتعطيك دائما واحد التنظيف اللي كيكون مثالي. وكذلك غادي نتشاركوا الرأي أن الصوت ديال الغسالة كيبقى من بين الأصوات المزعجة اللي ما كنقدروش أننا نتحملوها أحيانا. لذا غادي نعطيك بعض الطرق البسيطة اللي ممكن أنها تخلصك من هذا الصوت اللي كيكون قوي جدا، خاصة في المرحلة ديال التنشاف. فأولا خصنا نعرفوا مناش كيجي. إلا ما كانش عندنا مشكل في الموتور غادي نشوفوا السطح فاش وضعنا هاد الغساله واش مستوي ولا لا. فاذا كانت الغساله محطوطاش مزيان كتحرك لينا، هذا عامل على ان الغساله كذلك كتعطينا واحد الصوت اللي كيكون مزعج. اليوم ان شاء الله غادي نعطيكم واحد الطريقه كذلك رائعه من بعد ما نتفحصوا الارضيه علاش حاطينها، اننا نستعينوا فقط بهاد التشبيكات ديال السيليكون. ما عرفتش بالضبط الاسم ديالهم، راكم عارفين السيليكون دائما اي حاجه كانت عندنا ما شداش المكان ديالها او كتحرك او كتعطينا صوت، كلما وضعنا شي قطعه ديال السيليكون في الاسفل الا وكتشد المكان ديالها. وكذلك حتى ديك ما عرفتش بالضبط النوعيه ديال هاد الفراشات كيخليوها كتمتص لنا داك الصوت اللي كيكون مزعج، خاصه في المرحله ديال التنشاف. غادي نهزو هاد الفراشات هاد الصغارين، راهم متوفرين في الاسواق باثمنه مناسبه جدا، وغادي نوضعوها في الاركان الاربعه يعني الارجل الاربعه ديال الغساله. وبهذه الطريقه تصل لنا الصوت المزعج، كذلك يكون السطح ديالها مستوي، حتى الحركه ديالها في المرحله ديال التنشاف كتكون اقل. يا إله الكون وناصرنا، من غيرك قلت حيلتنا، بك يا الله تعلقنا، بك يا الله. يا إله الكون وناصرنا، من غيرك قلت حيلتنا، بك يا الله. ومن المشكل الأسهل إلى المشكل الأصعب اللي هو أحيانا كنقوموا بتنظيف الملابس فجأة قاو النشافة ووقفت لينا. وانا وقع لي هذا المشكل في الأمس وقلت ما فيها بس أنني شاركها مع الأخوات. السبب اللي كيخلي النشافة ديالنا تكون خاسرة ربما كيكون سبب بسيط جدا، ولكن هو اللي كيسبب لينا أن النشافة ديالنا ما كتبقاش تنشف. كراكم عارفين فالنشافة عبارة عن صحن بحال الشكل ديال الشبيكة مشدودة في واحد الرسول بحيث كيمكن ليها أنها تحرك، لكن هذوك الفراغات اللي كاينين تما إذا ما وضعناش داك الغطاء فكيمكن أنها تسرب
تجرب تقشيره، ملابس داخليه، فوط، كتمشي لهذاك الداخل تما، وهذاك هو السبب اللي كيوقف لك الغساله. كراكم تشوفوا هنايا كنت كنشف البطانيات، واحد الفجأة لقيت بان وقفات ليا النشافه وكان فيها واحد الصوت غريب جدا. منين فتحتها قطعت الكهرباء. حتى نتوما من وقع لكم هذا المشكل مباشره قطعوا الكهرباء، عاد تفحصوا الغساله ديالكم، ما تخليوش المشكل كيزيد يستمر. فمنين وقفت الغساله لقيت بان داك الغطاء بجهد القوه ديال التنشيف طار ودخل في داك الداخل. اليوم غادي نحيدو انا وياكم. كي راكم تشوفوا خديت انايا واحد السفود، واحد القطيب ديال الشوا بواحد البانس، حاولت انني نعوجو، حاولت انني نكحزها واحد شويه وانا نجبد هذا الغطاء. حتى نتوما كسيدات لقيتوا بان النشافه ديالكم خسرات، فضروري ان شي حاجه دازت تما، ربما تقشيره، ربما فوطه، ومع الحركه ديال الدوران كدور على داك الرسول اللي كيمكن لينا ان هاد الشبيكه كتبقى تدور وتخوي لينا الماء. لذا نتوما حاولوا بيديكم تكحزوها واحد شويه. حاولت قدر الامكان انني نضوي باي بوله بالتليفون، حتى حاجه ما بيناتليش في الداخل، ولكن نتوما كسيدات عندكم هاد الغساله حاولوا انكم تدفعوها بيديكم، غيبان لكم شي شوائب. الا كانت تما حاصره لكم هاد النشافه ممكن تجبدوها باي قطيب كما درت، او ممكن انكم تحلوها من داك الباب اللوراني كيسبق لي وريت لكم في احدى الفيديوهات. يا إله الكون وناصرنا، من غيرك قلت حيلتنا، بك يا الله تعلقنا، بك يا الله. يا إله الكون وناصرنا، من غيرك قلت حيلتنا، بك يا الله تعلقنا، بك يا وندوزو مباشره للمشكل الاخر. منين كنساليو العمليه ديال اننا كنزولوا الشوائب اللي كتكون عندنا هنايا في هذه الشافه اللي كتخليها انها توقف لينا، احيانا ما كيكون حتى شي حاجه، وانما كيكون تراكمات ديال الاتساخات. الوبر كتمشي لهذوك الاماكن اليوم وغدا سنوات متعدده حتى كتشكل واحد الطبقه اللي كبيره وما كتخليش النشافه كدور. من بين احسن الامور اننا ناخذوا واحد الغله يكون فيه شويه الماء اللي كيكون دافئ، مباشره كنخويو على هذوك الجوانب حتى كنلقاو بان هذاك الماء كيخرج لينا جميع الترسبات ديال الوبر اللي كتشد لينا المكان. كالعاده هاد الامور كامل هنديروها والغساله ما ركباش مع الكهرباء، يعني نكونوا محيدين البريز. ملي كنكبوا هاد الماء اللي كيكون دافئ ما يكونش سخون، غير دافئ فقط، باش يمكن انه يفرتت هذوك الاتساخات اللي كتكون في الداخل ديال النشافه، وفي الاخير غادي تلقاو بانها رجعت خدمت لكم. يا إله الكون وناصرنا، من غيرك قلت حيلتنا، بك يا الله تعلقنا، بك يا الله. يا إله الكون وغادي نذكركم اكيد بالمشكل ديال الانسداد اللي قدمته لكم مؤخرا، ولكن ما فيها بس انني نرجع نذكركم به. منين كتساليو هاد المراحل كاملها، الا كانت الغساله ديالكم مسدوده غادي تحلوها من الخلف، وغادي تحاولوا انكم تحلوا هاد المكان، وغادي تلقاو هذوك الاتساخات اللي ساده لكم المواسير وما كتخليش ماشي النشافه وانما حتى الغساله باكملها تخرج لكم داك الماء اللي كيكون في الداخل. كتبقى من بين ابسط الامور ومن المشاكل الشائعه اللي ممكن اي سيده تحلها في المنزل بدون الاستعانه بمصلح. وهنايا كالعاده كنوصلوا لنهايه الفيديو. الى عجبكم ما تنساوش انكم تدعمونا بلايك واشتراك في القناه، وكذلك تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم ومع الاهل ومع العائله باش تشوفوا الفائده. ويلا خليتكم على خير، السلام. من غيرك قلت